السلام عليكم. ان شاء الله يلقاك نيت مليح. نهار اش ندير لي كريشلات وبليوش نحلو شنيت دوموندي نايثان اش ندير ودني هو المشكل اش تدق طريقه انه مزيد دقاخ لي كريشلاتينو ديك خنت بدات فونطيد تسبحانين ولا كتيني مروه تجيبو تصمد ريسبكتي انت باش تسقان الخماره حيت روخا كوسينا تصمد شويه يتعطاو دي التسميم ياخذ التسميم شقعه يخص تسحمن حتى شفاي مليح غريده 250 غرام نو شفاي الشفاي السحمي خطقت يحمى سحمي خا شفاي 250 غرام شفاي كذا فهمانيت يتفوى شويه كذا شويه من الفوا حيت تجيبوا الجوده شويه حتى شويه زيت جوده غاري نورمالمون تكخنين تكون جايين الخماريه ثاني خاش نتنين طرينيخ شتاقه مانيتي غاري تسميمد اي خزيت ثلاثه جايين عمرت حيت غاري تصمت امو هذا السكر على حسب الذوق نشا سكر 6 جايين السكر جاي تبقراني حيت 2 3 4 5 6 جايين السكر وكيستبخ والو باش يدير السمن حيت ما راني طلقفيت غير الزبده راني خزجت نخينات كله خاص السمن هذه قيمه هذه ولا يدير السمين مشى تشخمو 10 مينوت حتى غادي تفيخ في نص الداري عاد اذا غنقمني قيم خاصني نجيش نزيف داري الصفا ندير الزاير اثذرخ صافي توخرج 10 مينوت غازضعفو صافي عقت هو يكمل 10 مينوت يقات جاي يسمن وغا ازين الكاس نزجت الكاسه كسي 150 مليلتر خصي الكاس العنبه ضرب من سقان الكاسه خازين الكاس نزجت اسكخ مرح على حساب الذوق انا سكخ فازن تمجد تشمرار ازكوا نخمر ازسن دوغي لاباط من بعد ولا فازن تمجد تشمرار ازكوا غتكخمو اسكخنين شغلين فاني فعلا فانيه تعجب هي ميتفخ وني المغرب السخ وني المغرب انا اسكخ نايم حيت ما راه تعجبش نت الليمون كنت تقشو على الليمون نخشو على الشي انا باش سقان غاري 100 غرام من الزبده 32 فروماج كيري لا باش كيري ني خمره غاش نتعاود وني ونغنيت كاريني كيري قلت كيري ما غاش نتفاش كيري قلت فاش كيري ما راه غاش نشقيت الزبده وها صافي هنا نقخ حتى ذيك شويه حتى ذيك عادي داز نقخ مي باش تسقى فرينه اش من بعد اش نتيني شحال اللي غنشتي الفرينه نشيت هذيك كذي ماشينه مرات خص انت واش نتو ماشينه كنت سوفوس كنت سمر مسمنات مش سنتك عادي نش روحكم على ماشينه بروفيت هكا ماشينه توري ندير شويه دافينيان شويه هذيك باش تسقى فرينه من بعد اش نتيني 5 شحال غاري كيلو هاد خصايه اش نتيني 5 شحال يدا سكير توريت ما مشي ضيوف صافي توري حتى تسمم 100 دي 100 وغادي كدي ماشينا اتوك مي غاتوك اش تسمر حاول من دسك صافي قلت شو تامين كيخدا 700 غرام 250 غرام وشفاي وزين كاس نزجت اشتيايه 700 غرام نفارينه 700 غرام فارينه صغير وهذا 600 غرام تسقان الزبده 2 لي كاري دو فروماج هذا صافي تشخط مليح حتى تعقب امر مسمنات عادي تدرك السخ غاري تا نجشت تسقان نسيزم غادي تا نجشت ناني زفير
هاني زازيزه باش سقان حبه حلاوه ربي سقاني واخا مانيت جنجلان جنجلان تغنجت نوانيز عزيزه هذه ستانيخ ومرا خصها تستقد مرا قطغاشنت صافي تجخاتو شويت صافي خاص يبقى الشهر مسمنات اجاش انت داك باش توانت مليح توانت تعمل مسمنات يا اخو ويقسي حشام وميسا ثاني الزبده باش سقانت فخوماج خاصها ديري فريت ديري قصح تفاصو ما راهاش نترعباني شان تقينت 250 غرام شفاي دوزيام كاس نزجت الفاصل مجات اش مرار تسمى حاجه جندمان حاجه ليكي ديك السي مش سقان 700 غرام كسي 700 غرام فرينه ابخي شديت التسامو ما راه قلت تسرعباني شان شديت التسنيش انا روخا اتكخذا اتفيلمي خاطر فران السحمي 35 دوغري زكوا جينات حيت الصمد غنخدا شويه الصمد كوسانه فراني حما 35 دوغري اتكخ فران باش هذا يتحمى تسمى باش هذا يتسمم باش ويتغيمي ويتسمم حيت واقع مانيت ما راه يسمم يتفقد ما راه يسمم مليح ويتفقش مليح صافي غاز نعقب من بعد صافي سويت ما باش نتسمم ديخت فراني حما فران ماشي حمايه الطس لا يتجودا 35 دوغري عقات يوريد يسمم ما راه يسمم شوق ندير تفقشي خصها ديالي يفدان يسمم شحال وراويني تاكاي يسمم ما راه كاع يسمم واخا كنتي نتخاصو يطري ما يمني خصها تسميت شويه فيها حتى زي ما راه نتصادف باش نسقى الخميره ديالي واحد حرين فينا باقا ماني تفازني نتجات الله الجمعه مشي سقى الكريشات ما خصها نتكني نشوطي مزيانين نختم قراني مليح نزخون ديك القطع كيف انا سنت 100 غرام يشتن اخذت 100 غرام حتى مزيان 90 غرام اخذت صافي نقص خماره يا مو سنت ديك خماره 100 غرام من بعد غاز نعقب باش نديك فيديو معايا الطاس باش انت سويت ما صافي قسخ هي 14 نتحبها وغادي هذه هي طاح 10 مينوت غاز نعقب صافي عادو خاص 15 مينوت يجي عقات ولا ما مشي يسمن مره بقات قارصه خمو تاع الضيوف قارص خاص السخويخ باش سقانا الكازني باش غادي يعاود يسمم صافي تسينو فران عاود خاطر نوني تا خاطر الشعر غادي يسمم عاود تا يسمم مليح عاد طيب غادي يطيح هادي فهمت صافي نبقى نسخمو مره صافي اثار خدي يسمم ما فعلا عاد قدي حما مني 30 35 دوغري دايس هذا استعرق باش غادي يسمم دغيا غاز نعقب جا بريباري كرامبل اللي خاطر انا ازين الكاس جوزي حرير ازين الكاس نفارينا يجي 30 غرام من الزبده 3 طنجايين 3 خابعين طنجايين السكر على حساب الذوق سقنتمو كاري تقنتم سيسو سو تقنتو عشن مرات ورين تصابن تقاس الزبده راني نتا شويه فارينه راني شويه الجوز على حساب من غاشنت تواريت خاصك خشنج سيدي كراكو خاصك خشنج فقا مانيت زياده و اون بلوس سيتو خاصنا خشنج مي خاصك مش ما خاصك غير جنجلان واش ناج ني خا دهنت غير سمجت مرو غاش نتشا هي واقا مانيت بلوس شنج الناس
مي الصباح يتشج كروكون يمشي سقاني كريشلات يتشي سنتيج كروكو ذا صبحان واخا ماني تقع في ودان السنت كرامبول ديك تختي التفاح تاخد التفاح تاخد البنان طاس الحوايج ديك دي تاس الصباح الطاس روح عندي شي خميد غاسمنت هنا خصو متجات خاصني تكواقا مانيت صافي كيفاش جا خدمت مزيان تعرف ملي كفاران راه مي سمنت مليح حيت مرا هو يسمي مشى مو غادي دوبلي باش سقانا سمم الناس ودي تفرشا مليح جا تسمم مليح لوخا فاز نتجت شنو راه جي خطقات كي خديت شويه وشفي شويه نشخد شحال خديت كساري حنت نجاري ادير خماره الفرن كي خدي حمام 200 دوغري خصها حمام مليح عاود الشخا ديال حمام مليح صافي دابا خديت مره هكا كرامبول ني فراي كي فوري يمو خاصني نجمو مره يسك شويه باش سقان جنجلان حبه حلاوه باش سقان نافع حب حلاوه انيس فيغ انيس عزيزه خاص تاعي خامو فوالا تعجبها يدايا صاص خامو صافي جيب كيغفر انا خدي حما هذه حما داز تكا هي تتكسخ غنخزنيها هي نسمى باش تكا صافي قالك شاتني صافي موات بغيوش ني ندير شويه باش سقانت شيكولاته بعرشنت كيغ تفسيني كي تنجشت الزبده كيغ كاسيش تنجشت النيتيلا باش حنجي انا نسافر نتف النيتيلا باش سقان مشرب ماشي ضروري تسد نتا مواسم ثما كويش تنممش زعما تجنتا مني ناتور تجنت غير ناتور زوق خامو شويه الشيكولا هنايا شويه السماط فوالا صافي الكريشات صافي قد وجدت الكريشات ولا باش نتقال لي بوتيت بغيوش لقاش نتوجدت فونتي تي سبحان الله رائعين طاس تبني ان شاء الله هاد السيد باش نتعجبنت ولا كتايني كنت طريقه باش سكير نيشان فونتي سبحان الله طاس استخدمت ورا نتورا لا طريق باش كي هذا خير يفسو سنتوانت وانت هانت ديكوراسيون كنت اسمع باش تخصنت نشمو ذا يعجب هذا سكاخ يعجبها شويه الشيكولا سكر شويه الكرامبولا سكر ما خصها تجن ناتورا من الجن تمني ان شاء الله داش نتعجبان تمني غتقبر مخ فيديوهاتين وداكم تسروسيه اغاس نتابوني مالا تخسن بارك الله فيكم كلشي مرحبا بكم غوصتي تريفيه مالا تخصني حتى حاجه شنتي دكخ جنتاي كومونتير واش نتاي لي زيدي شنتي دكخ نثق مانيت شحال جات جاي نايت عزوفن تلقيتي غاسنتي نقدمتش ماكي غنتي عافاك لي كومونتير ني تجي بارك الله فيك اش مي جابي مالا تعزو شي حاجه نونيت جنتي دي كومونتير واش نتاي دي زيدي شي حاجه هذا شنتي دكخ سوا لا غوسات لونسيان نعرف نيخ شي حاجه مش ماثكا هي في ماث مش ماثكا شنتي دكخ حتى جيبها هي دكخ كوزينه اطاس يقع لي غوسات دكخ نخن دكخ حيت نشتاجي بيه ديك الطاس اللي تدات تاع وينوت سيخت كراسن النيت باش ما تلقاش لا غوسيت سيخت كرت شازي مرقه فونتي دشني شازي مرقه قد نطريت نسيت ربي خنخي سمح ولا كتايني لي غوسيت اذا شنتي تسمارخ لي غوسيت اذا دي تفون فونتايتي سبحان الله تني كاش ندير بارطاجي مرات تفونتنيش الطريقه مش لسكير باش ندير تفونتي ان شاء الله عشتيني خاطر ناني ان شاء الله واتتهم شاج جماي ماكسيموم نجام
يا بني ما لاكلوش تني تزقختني عم ذم خاس ما خصها تابوني ما ديت كوراجي ما تشي ميج الكوراج كلشي ما يتماس ويسمع ديت كوراجي ما تشمي الكوراج يدار زوط لي غوسات سلوسي غاوم تفكر قراصه تساسخ لي غوسات باش كيش نتي تبارطاجي كنتي تبارطاجي مره فورا تماني ان شاء الله بسلامه.